وفيت بوعدي هلأ. اسمعي منيح وليه؟ من اليوم ورايح ما بتطلعي إلا وأنت ميتة. من هاللحظة هي الآغا عدنان رح يستلم القصر. يلا خبر الكل خليهم يجوا، ولا تنسى تعزم كبارية العشاير اللي بالضيعة الثانية. وقل لهم كمان رح يكون في عزيمة كبيرة، ورح نعزم كمان كل الأولاد اللي ما تطهروا إنه يتطهروا بهالمناسبة. عدنان بيستاهل، لازم أعمل له شي يليق هلأ بمقامه وقدره. خير إن شاء الله. أنت عامل حادث؟ رح أحكي مع الإسعاف وإن شاء الله ما بيتأخروا. ليكي زهرة، من اليوم ورايح بتعدي بأدبك ومن تم ساكت، وإذا بسمع مرة تانية إنك عم تحاولي تهربي رح أخلي الآغا يعرف شغله معك. انتو شفتوا لجمال مثلي مو هيك؟ بعده عايش، رجع لعندي، ما بده يتركني، بس أنا قلت له إنكن ما بدكن يعني. فاطمة روحي خديها على أوضتها، روحي. تعي معي زمرد خانم، تعي ارتاحي شوي كمان من شان صحتك. يلا. وانت كمان شفتي جمال ما هيك؟ يعني بعده عايش؟ ايه شفته. يلا تعي. لا تضلي مقبورة قاعدة، يلا قومي اشتغلي لك شي شغلة، يلا. لو سمحتي دكتورة، ممكن اجي معكم اطمن عليه؟ حضرتك بتقربي للمريض؟ لا ابدا، انا اسعفته بالصدفة من شوي. أنا الدكتورة زينة. أنت الدكتورة الجديدة هون. تفضل آغا. شكرا. يا عدنان آغا، ليلى والله منيحة، ولولاها كان علي قتلني من زمان وخلص علي. عن جد هيك؟ معروفك ما رح انساه. كل شي صار مثل ما بدك. بعتنا خبر لكل كبارية الضياع الثانية كمان. حلو كتير، يعني بكرة رح تصير الآغا تبعنا. يا ريتني قدرانة أرقص بهالمناسبة. هذا هو اليوم اللي عم نستناه كلنا. انت كأنك مانك مبسوطة أبداً. خلي عينك على زمرد بلا ما تخجلنا هلأ. حاضر. وانت وليه؟ قومي اعملي شي شغلة بدل مانك قاعدة، بسرعة، يلا. نبري. إذا حولوني على المحكمة يعني ما رح أقدر أشوف بنتي. زهرة بدها تضل لحالها وما حدا رح يساعدها بغيابي. طالعوني من هون، طالعوني، بدي أشوف بنتي، أنا ما بدي ضل هون. يا ربي دخيلك شو أعمل؟ ساعدني واعطيني القوة لأتحمل مشان بنتي يا رب. أنا وين هلأ؟ الحمد لله على سلامتك، لقيتك بالطريق مجروح وأسعفتك لهون دغري. إيه تذكرت. لوين؟ لو سمحت اهدى وخليك مرتاح، لأنه بصراحة وأنت بهالحالة ما فيك تروح لمكان، الأحسن إنه تضل بالمستشفى كم يوم. أنا كنت عم استناك لتصحى مشان أحكي مع الشرطة، لأنه المفروض إنك تقدم شكوى. ما بدي، ما راح اشتكي على حدا. زهرة؟ رفيف، اشتقت لك يا عمري. يا الله شو جاي على بالي ضل معك. زهرة، انتي ليش رحتي بدون ما تودعيني؟ انتي زعلانة مني؟ قولي ولا تخبي علي. أنا معقولة أزعل منك شي؟ ها؟ كل القصة أنا أنا ما قدرت ودعك لأنه ما طاوعني قلبي. أنت بتعرفي قديش بحبك يا روحي أنت. في حدا عم يسمعني؟